منافسة قوية جدا، سباحة وغواصة. ريدي ستيدي جو. يلا يلا لينا. يلا بقى. ايه ده، فين التشجيع؟ يلا لينا. فين التشجيع؟ ما بنشجعش ليه؟ انتوا اصحوا شويه. لينا يا فيكي ازاي تحت بوست؟ هي الكوره ممكن تبقى، هي مش ممكن، ده اكيد الكوره اكيد تحت اكتر. الكوره تحت اكتر. غوص، انتوا لابسين نظارات. يلا يا فيكي. ها، طب دوروا على الاطراف، خشي على الاطراف يا فيكي، كده خشي كده. يلا يا لينا. ايوه ايوه، هنلم الكور دي بعدين، مش مهم. أيوة فيكي. يلا يا فيكي، دوري كويس يا ايه، لقيتيها ولا ايه؟ يا بيكي ايه ده؟ بتقولي ايه مش سامعه؟ لقيتيها؟ ده حماس ده ولا بتقول ايه؟ حماس. اه ماشي. مش صدقه نفسها. يلا كوره زرقاء. ايه ده؟ لينا سطره، والله يا لينا، جدا جدا جدا.